السلام الخوت، كنت معايا جولة في اخطر الغابات اللي في المغرب. وهذا الفيديو اللي واعر هنايا كنت معايا في اقليم مدينة الصويرة. انا سافرت الغابة هذه لاول مرة واكتشفتوها معايا هنا في هذا الفيديو. باش تبارطاجي الفيديو وخلال الاشتراك في القناة. كتشوفوا معايا انا دخلت لهنايا، صعيب باش نوصل لهنايا، الطريق اللي صعيبة بزاف. كتشوفوا معايا هادي العرعار هادي هنايا في هاد البلاصة هادي، واحد البلاصة خطيرة ديال الصح. شوفوا معايا البلاصة خاوية، ما كاين حتى شي واحد هنايا. والجو كاين واحد الحرارة اليوم هنايا في البلاصة هادي. باش تبارطاجيو الفيديو الخوت باش نزيد لكم شي حاجة جديدة في هاد البلاصة هادي، ونسافر شي بلاصة اخرى ونكتشفوها معايا مزيان. خليكم حتى الفيديو.